في هاد la vidéo حندير تحدي مستحيل، تحدي نقص 10000 calories في 24 ساعة. Challenge حيبدا دوكا، نوزن روحي دوكا. في la fin تاع la vidéo نشوفوا شحال وليت. OK، يا ربي وستر، ان شاء الله ماشي 200، ça va. دوكا لازم نبداو الصار. زعما الانسان شحال يقدر يخسر كيلو في النهار؟ كيما عمو جوجل قال لك بنادم باش يخسر poids بطريقة صحية de préférence من نص حتى الكيلو في السمانه. الحاجة الاولى لازم نقص ال besoin calorique تاعي. Très simple خاوتي، par exemple انايا نسحق 2500 calories، نولي ناكل 2000 calories، mais انايا مهبول parce que في 24 ساعة الجاية حناكل 1200 calories. وباش نوضح لكم الصوره، هاي لك 1200 calories. خوتي يلعبوا كنا في دالتي. خوتي السلام عليكم، خوتي السلام عليكم. بس قاعد يشوفوا فيا خوتي، يعرفوني خوتي، انا معروف. عاملك خوتي les fans. زيد وحده. لا خلاص بزاف عييت. المهم خوتي حنلعبوا ماتش يانيس علون خوتي. اوه شنو هذا؟ شنو سمعت؟ شنو هذا؟ زرق، اقسم بالله زرق. يانيس 24 heures، شوف شحال حنقص بكيلو وراني رايح موراها وين. دقيقة، وقتاش بديت؟ زعما دوكا فين؟ شوف شوف شوف، هي جوجل قال لك في سمانه حتى كيلو، بصح انا 24 heures حنقص 2 كيلو. انا نامن بك. العزيز انت حبيبي. عندك شيكوت شو هكذا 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 500 غرام راح. عزيز حنقص كيلو. يا اصبر اصبر يا خويا، قلت انا بزاف. ناس يا خوتي حنلعب ماتش حنشيان. المهم خوتي ربحنا 12. كيت 12 خوتي. او واحد البرد برا خوتي، je pense حننقص في الميزان والعمر، بس خوتي حنمرض و دعابة خوتي. المهم خوتي لعبنا ماتش، حرقت هادو les calories. دوكا ال problème الكبير اللي هو الماكله، يما طيبت رشته وانا ما كاش كيفاش ما ناكلش رشته اللي طيبها يما. دوكا راني حاير، رشته ولا challenge؟ نلقاوش دوك نفهمكم. الرشته دخلت لواحد السيد قال لك في 100 غرام فيها 131 calories، هذا فيه واحد 250 calories max. راني خايف نندم، تاكلو ولا ما تاكل؟ ال challenge retard، غدوه حيخلص retard. نتلاقاو غدوه ان شاء الله. وما كومش واجدين، شو يستنى فيه. باقي ما بوستيش هاد la vidéo. بنينه. Yo yo، صباح الخير. Bon نستنى في القهوة طيب. Je pense la journée تاع اليوم حتكون صعيبة تبعونا و let's go. راني حنحس روحي زاوج، راني حاس روحي، مش حاس روحي. خوتي دوكا حكيم صاحبي جابني الله، نحس روحي à l'aise خوتي. هذا ما كان ياخذ دوك نروحو للدار. صح الدار. مازال. بس كاع ما بديناش. خوتي نديرو هاد la machine ونروحو. اصوات غريبة في البلاصة. اي والله. قال لي حيشوف في بديس، ما نشوف شحال راح يزيد. سهل، واش كاع تقطع. اوه اصبر، l'équipe صبروا نزيدو له les 10 ومن بعد تشوف est-ce que يقدر يطبع ولا لا لا. Copyright خوتي. عليكم خوتي، مرحبا بكم، تفضلوا معنا. خوتي الحاجة الأولى نحس الميزان، بصح ليكم خوتي ليكم. هاي هنايا هاوليك coach خوتي، اللي يسحق coach هاوليك les informations تاعو، كونتاكتيوه يجي يونطريني معانا هنايا. خلوي يا خوتي خلوي. داك خوتي ماشي خلوي parce que يدي حتى خلاص خلاص خوتي خوتي يعذبكم. Exercice حنديرهولو ونزيدو شحال يقدر يقعد ال maximum فيه. حاب هذيك challenge واش نقعد واقف. تشبه لها شويه، تبقى واقف بصح مكسل. منا حكيم. راه زيد زيد زيد. وخوتي راني قاعد هكذا، بصح ما تنساوش t'abonner وندير هذا فيصل عجبكم الى من خوتي عرفوا بلي نحبكم، اقسم بالله. زيد، طلع طلع. هذا تريكو يا تريكو. ماشي تريكو، نشوف تهبط، شوف، زيد زيد تهبط. خوتي coach عنيف عنف. خوتي قعدت 10 دقائق ولا هكذا encore. دقيقة ما دارهاش، قال لك 10 دقائق. كيفاش exercice؟ بزاف الشباب خوتي، سيو في داركم parce que يعاونكم بزاف، ما حدش يعاونكم خوتي، نقول ما ديروش كاع sport اختياركم. واش رايك نعطيني شوية boxe؟ آه خوتي، انا بكري كنت نينجا. وخوتي حنوريكم عفسه شابه، هذه تنقص بها 3 كيلو هاد. وهاوليك واش يصرى لك كي ما تتبعش ال coach تاعك. خوتي بليسيت، ما نورينيش. نوض نوض، شوف، نوض نوض. شوف، déjà قلت لي من قبل بلي ما تقدرش دير les pompes. نقدر ندير les pompes. اما الاهبط دير les pompes. ما نقدرش ندير les pompes. واش نقول خوتي؟ رجع حكيم شكل بهدلنا. المهم خوتي، سقسيتكم، قلت لكم زعما شحال نقدر نقسم كيلو، وفي رايك واش قالوا لكم؟ واش قالوا لك؟ خايف من réponse. انا خفت خلاص. كيما السيد قال لي 5 كيلو. 5 كيلو؟ في 24 ساعه. اوه، واش حبيبنا؟ واحد قال لي روح لجوجل ونجي، وقال مازال يحوس. مازال ما لقاش. لقاش. خوتي، انا نبرومي لكم باللي حننقص 2 كيلو. انا درت لا ليا وانت درت لا ليا. هادي. خرجنا من الصاله خوتي، اونطرينينا بزاف. المهم خوتي، دوك نروح للدار reposer، ناكل، وغدوه نوض الصباح نشوف شحال نوزن. Équipe, on est d'accord، نساق ندوش. خوتي، نسيت شامبو، ولا كنت ندوش في الصاله، نسيت شامبو خوتي. خوتي ما دوشت وشعري مازالو entier. فتيات انستغرام، السلام عليكم. صباح الخير. دوكا نوزنو وراني خايف. Let's go، بسم الله. Okay، كيما شفتوا نقصت بكيلو، ça fait plaisir. واش نقصت؟ c'est الماء، ما نقص زعما شحم ولا. كاينه une technique خوتي تقدر تنقص الماء كتر، يديروها بزاف les fighters تاع ال UFC. واش يديروا خوتي؟ قبل ال fight بيامات ينقصوا الماء من ال corps تاعهم. Par exemple يكون يوزن 70، في يومين يولي يوزن 64، غدوه من داك يعاود يولي يوزن 70. انا ما حبيتش نديرها خوتي parce que danger وما نعرفش la technique. Juste حاجه اللي استفدتها من هاد l'expérience خوتي، تقدروا تنقصوا poids، ما تدوش shortcut. تما زعما حاب تشيان، رحت اونطريني. هاد الوقت كنت نوزن 94 كيلو، دوكا نوزن 77. وباش تشيان خوتي، expérience، اونطريني بزاف وكل ماكله صحيه. ماشي واحد يجي يقول لك شرب هاد الحبه تاع دواء تشينك، شرب زيت البربر، هاكشي كيما خل التفاح، يقول لك ما كاش خوتي. خوتي، entraînement، ماكله، ما يكذب عليكم حتى واحد. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo. Abonnez في la chaîne. معكم RB Vlog، see you. كل خميس. يسقسوني وقتاش فيديو، نقول لهم كل خميس خوتي، هيا في ال bannière، كل خميس فيديو. السلام عليكم.